سلام بنات، مرحبا بكم عندي في ماشين. ان شاء الله تكونوا كاع ملاح وتكونوا كاع غايه. ان شاء الله يدخل عليكم رمضان بالخير يا ربي. اليوم جبت لكم نوفيل فيديو لي في ان شاء الله تعجبكم. هاد لا فيديو اللي قلت لكم عليها البنات سي كونسيرنون qu'est-ce que j'ai fait, qu'est-ce que j'ai préparé, qu'est-ce que c'est la deuxième partie. La première partie اللي وريتها لكم هي اللي درت لي زورانج وجدت لي جو اي تو. وتاني درت لكم تاني نوتر فيديو تاع رينوفاسيون شا بدلت سيتيغ كاسكو جي غولو كينغ الصوالحي تاع الدار. وكانت هاد لا طابل هي اللي وريتها لكم، قلت لكم كانت في لا كولور مارون ورديتها لا كولور بلونش. وبغيت نقول لكم حاجه، من درت لها لو بروميي جور سيتيغ من بدرتها كانت تكون عندها كولور بيضاء سيرت مي ماشي بان بلوس بان بيان، حتى فات عليها دو جور ولات بان غايه. صدقني باش نقول لكم اون كديروا نتوما تاني. واليوم بغيت نوري لكم لو صالون صح. البريباراسيون تاع رمضان كاين بريباراسيون ماكله لي زيبيس. هاد العام لا غالب ما شريش لي زيبيس كيما العام اللي فات هكا، حب وطحنتهم ويتو معليش ولا علينا. ودير زعما لي بريباراسيون تاع الماكله. شريت هذيك خاطي تاع وجدت لرمضان، هذيك خاطي تاع الماكله خاطي. هذه تاع انا كل عام نقل القعده تاع الدار تاع الصالون بوكو بليس ملي غادي نفطر ونقعد نبغي نبدل، نبغي نقي، نبغي توجور ندير حاجه بلوس. الوغ هاد العام بدلت لا كولور تاع لي مور، بدلت القعده تاع الصالون. زدت ان تروك، هما اللي تبعوني في الانستا هم عارفين شنو هذا. زدت ان كوان تاع صالات. وريكم الاول شادرت كي بدلت القعده تاع الصالون كي كان وكي ولا. وابخي وريكم لو كوان تاع الصالات. هادو الحيطان كانوا كاع بيج، وريكم هكا هنا هادو كانوا بيج وكانت كولر عيانه ماشي شابه. وكنت الصالون من سفرشه ما يجيش مع الصالون. وهذا لو مير هذا اون فاس كان مارون، صدق مير سكننا كان هذا مارون. انا قلت شندير قلت ندير هذا غري كلير كما كتشوفوا، وهذا بلون هكا يبان باش هكا ما يبانلكمش. هكا يبان سيتي كاع لي 3 مير درتهم في البلون، وهذا حتى في الغري كلير سا دوني يبان بلو لومينو، صدق تبان لا لوميير. في كان الصالون تاعي هو بوكو بليس ارجون، سي فري صح فيه هذا لو روز رايح لو موف، سي دو روز رايح لو موف. مي تقرب لا سي هادو الخدمه سي ارجون، هاد الخدمه بالارجون بالغري. ولي صدق السداده تاعي جايين في البلون، هما لا جايين بلون. الوغ قلت ندير لي ميور بلون وندير غري. هذه حاجه الاولى. لا دوزيام دي شوز، انا ما كانش القعده ما كانتش هكا كما كتشوفوا، ما كانش هكا. القعده كانت كونطخ، كانت هنا وراه كاين لا طابل سالا مونجي، كانت هنا القعده الال كان منا حتى هنا لو فون الال كان هنا. هذه جو فو دير لي 3 بون صدت تستادر هادو كانوا منا. وهذا اللي غيدو نوار كاش غيدو بلوتو كانوا منا في هاد التاقه. وهذه كانت فيها نورمال، كانت فيها هذا عكست، درت هذاك من ودرت هذا منا عكس. بوغ لي جون يبغى يعرفوا كي كان طيحوا لي فيديو تاعي قبل تولو من درت لانيفيرس تاع بنتي كاين هكا اون بوتيت هكا بوتي باساج يبان صدق يبان الصالون كي كان. وهذا ما كان صدق قلبت علاه قلبت باسكو منا ما جاتنيش ما تبان مضيقه كو الصاله تاعي كومام اف 3 مي الصالون كومام شويه كبير زعما ماشي صغير. ولات تباني مضيقه. شا درت قلت لا نفرش منا، صدق منا درت الان هذا العشاش تاع بنتي بنا درت الان. وكانت لاطاب هنا، كانت هنا الطابله هنا لاطاب تاع كتشوفوا لي فوطو تاعي تاع الانستا تكون هنا الطابله قبل لا فينيتر. الوغ قلبتها من اي سي بلو ان بو ان بتي شانجمون كلشي تبدل.
درت التهامن ولا طابل درتها بلون. لا طابل مبتلي كان مارون، كاش كاع جاي مع لو صالون جاش معاه. درتها بلون باش يطيح ما يجي كلشي يجي هكا بيان، ما يوليش هكا، ما نبغيش ترو دو كولور. المهم مارون ما يجيش مع لو بلون اي لو نوار. درتها منا. وهنا هادي افون كان هنا السداري، وكنت هنا نصلي، c'est-à-dire لو كوان تاع الصالة تاعي كنت توجور نصلي هنا. هنا مفرشه، هنا لا تيلي في الكوان، ورا كاين لو لاشيز تاع بنتي، وهنا نفطر، هنا ناكل. صديق ما شغل ما كنتش مستفه بيان. الوغ درت منا لا طابل، لا سال مونجي، هنا المبتلي، وهذا قاعد خاوي. انا لو بوت تاعي سيتي دو ميتر ان كوان سبيسيالمون صالات، باسكو ما كانش عندي، كان عندي هذا البتي كوان هكا نصلي هنا، مي ما كان غير حاجه هكا صغيره. بغيت نكبر، بغيت هذاك لو كوان يجي بلو ديسباس. هذه هي سادير جي غاني ليسباس الكوان تاع الصالات. اي ميم ما ديريش ان كوان تاع الصالات، تقدر ديري هنا قاعده اخرى، تقدر ديري ميم هنا قاعده اخرى، تقدر ديري هنايا هكا جوغ ان فوتي وتربحي ليسباس. زعما انا هادي بوغ نقولكم ليدي تاعي سيتي كوا تي غاني بلوس ديسباس، باسكو لقيت روحي بلي انا ما عرفتش كي نحط، باسكو كان عندي بلوس ديسباس مي انا ما عرفتش كي نحطهم. هذا ما كان. دروك لي حي غادي نحبس، غادي نسحر، باسكو قريب السحور، نسحر ونعاود نكملكم باش نوريكم الكوان تاع الصالات. مرحب مرحب يا هلال، أهلا أهلا كيف الحال؟ قد غبت وإليك اشتقنا، وانتهى بعدك صار وصال. مرحب مرحب يا هلال. ان فيت بغيت نبارطاجي معكم هاد ليدي اللي جاتني. قلت علاه ما نديرش ان كوان تاع الصالات، ان كوان بور لا بريير. هو ديجا سا ايزيست، صدق ديجا في الدار تلقاي ان اندروا وين تصلي فيه. صدق قبله انايا كنت توجور ملي سكت بلي تزوجت كنت توجور هاد لوندروا نصلي فيه، سورتو في رمضان. هذا على رمضان صح، في العام كومبلي نصلي هنا ونصلي في لاشوم تاعي، مي في رمضان نصلي هنا باسكو تجيني ساهله، سادير سي بلو براتيك في الصالون. تصلي وبعد تروحي اذا كان المغرب تصلي بعد تروحي تفطري. المهم مي جي فيو كو في لي ريزو سوسيو بيان سور شفت بزاف هكا دي فوتو، ماشي في الجيري بيان، لي فوتو سي با دي فوتو الجيريان، مي بوكو بلوس بلاد لي بي غولف ولا بلاد المشرق، كيما لي سيريان كلشي دايرين كوا بور لا بريير. ميم لي باكستاني هادوك دايرين كوا طالين فيه تو. قلت علاه لا انا ما نديرش كوا. صح درتها فيك لي موين بورس، ما كانش عندي لي موين باش هما فريمون خادمين ان اندروا صانعين. كاين ميم دي شامبر، كاين شفتهم دي شامبر سبيسيال يصلوا فيهم، بيت دايرينهم سبيسيال صالات. هو هادي زعما فريمون واحد عنده من يبني، سورتو الناس حنايا نبنو من يبني سكنه. على ما في السكنه قلت سي فري واحد من يبني سكنه، على ماش في السكنه يدير اون شامبر سبيسيال تاع صالات. المهم انايا قلت معليش ندير غير ان كوان، وكل عام واحد يسدير هذاك الكوان يطوره، سدير قاعد يدير دي ستاجير ويدير فيهم كي كونسيرن المصاحف، تفسير قرآن. المهم باش الناس اللي تجي عندك ساتان بليزير تقول يصلي عندك في هذاك لوندروا، منها تدي مع اجر، ومنها ما كيقولوا تبان بلي سا نوندروا سبيسيال صالات، ما يقولش يسقسيك، باسكو دي فوا كيجيو عندك الناس وين جاي قبله وين نصلي. مهم هذه سي بلي براتيك.
الوغ درت على حساب اللي عندي وزيد شريت كيلكو تروك رمضان. وهذا ما كان هذا طابي كان عندي ديجا. هذا سي 3 بياس تاع ديسوندلي، كاين جوج صغار وواحد كبير. صدق درته هنايا باش يبان الواحد لوندوا تاع الصاليت. هادي سي لا طاب دو نوي تاعي لا شومبر، باسكو ما عنديش هكا طاب باش نحط فيها. لا طاب دو نوي نوريها لكم. هاهي هاهي لا طاب دو نوي تاعي تاع لا شومبر. وهذا سي ناب نورمال عندي. هذا وريتكم ديجا في لا فيديو. هذا كومونديته من عند علي اكسبريس. وهذا مصحف شريته عجبني شدته. عندي مصحف اخر كبير مي بغيت واحد يكون هكا شباب او ميم طون مصحف نقدر نقرا فيه. وثاني باسكو ولاد دابزو انا وراجلي عندنا مصحف واحد كبير وعندنا مصحف صغار صح نجيو نقرو في رمضان. هذاك المصحف الكبير هو اللي نبغي نقرو فيه كتاب باسكو شي كبير تقري فيه علاش الصغار يغبنك في القرايه. حالا قلت نشري ان دوزيام باش هكا ما يقعدش حالنا بروبليم تاع ها قرا ها ما تقراش ها خف عطيني. هذه بور ايفيتي. وهذا فانوس شريته يا 2 جور جيتي دو باساج في ماغازان ماي بارتي اللي يعرفه. كنت فايته من تماك شت قلت يرحل جو في ان تور صدق كنت فايته راح نشري وفت من تماك ولقيته حال. وسي فغي عجبني حاجه يدخل بالنيميرو يدخل با اون بيرسون تدخل اون بيرسون تخرج اون بيرسون. سي فريمون داخل في ماغازان يا با دو موند. انا تفاصون ها اللي فت il y avait pas beaucoup de monde ou ils respectent c'est-à-dire les recommandations. ملي دخلت لقيتها لاشي تحط فيهم هذا الفانوس في كي دو موديل. كاين موديل هنا ماشي مخدوم ما فيه والو جاي بلع وهذا عجبني باسكو مخدوم غايه. المهم دوك نشعل دوك نطفي لا لوميير ونشعلهم لكم وتشوفوهم في الظلمه كيجيو. وزدت درت هاد لا غيرلاند تاع رمضان. هذا ما كان شي حاجه زعما لي كوسان كون شفتوهم في لا فيديو وسوا تاع الصالات درتهم هنايا. يعني عادي كي صليت هادو السجاده ولا لا تيري تاع الصالات تاع ماشي حاجه. وهذا ما كان وبغيت نبارطاجيها معكم. دوك نشعلهم كاع ونطفي الضوء وتشوفوهم. هذه هي يعني في كي تبان في الظلمه باش تعرفوا كيفاش يبانوا في الظلمه. دونك تكوني طافيه الضوء كيفاش يبانوا. نقرب لكم باش تشوفوا بيان. هذه هكا وهي الفانوس كيبان كيما قلت لكم لي في الفانوس شريته من عند ماي بارتي. وبغيت نعطيكم تاني نوتر انفورماسيون اللي باغي شي غيرلاند كيما هذا ستيل. انا جي كوموندي من علي اكسبريس باسكو ما كانوش حاطين هاد لي موديل هنا. مي عند ماي بارتي راهم جايبين دي غيرلاند كيما هكا جايبينهم صح ماشي فانوس سي كيما هكا الهلال جور هلال وفيه جوامع كيما ستيل. سي دي غيرلاند صغار عجبوني سانسيرمون. كان ما كنتش شاريه هذا تاع الفانوس كنت غادي نشري فيكو لو بري تاني ماشي غالي 1200 120000 وماشي حاطين غير موديل واحد حاطين بليزيور موديل. حاطين بالك واحد 4 ولا 5 حاطين دي كور حاطين دي بول مي قاعدين دوغي وحاطين تاع رمضان. واحد كاتب فيه رمضان كريم صغير سي هكا صغار بصح شابين. انا غير باش نقول لكم ولو بري تاعهم 1200 ماشي غاليه 1200. ما تاعي انايا شريتهم presque 1000 دينار. c'est-à-dire شريتهم من علي اكسبريس نورمالمون presque 1000 دينار يا 800 دينار يا 100 دينار. مهم ما شريتهمش غاليين تاعي تاني. c'est-à-dire باش نقول لكم بور لي في اللي عجبتها لا غيرلاند و اون كا تبغي باغيه تشري وتقول لك وين نلقى
ماشي كاع لي ماغازان حاطين لا ديك تاع لومبالاج حاطين تاع رمضان. جو بونس كو ماي بارتي هو اللي حاط، ولا عاد اخر انا ما شفتش. مي انا من ندخل لي ريزو سوسيو، ندخل عند هادو لي ماغازان، لو سول اللي شتا حاط سي ماي بارتي. هادي غير باش نقول لكم، و سي با زين سي با زعما شنطر هكا باش زعما تقولوا بلي راه دير له لا بيب ولا. ستا ماغازان تروحي تشوفي، ستا ماغازان لي فريمون عنده بوكو شوز. وانا اشاك فوا ما نلقاش حاجه حدايا في لي ماغازان اللي حدايا نروح ماي بارتي نلقاها. هذا غير باش نقول لكم، وتكون ان شاء الله تكون كملت هنا لا فيديو تاعنا، ونقول لكم صحة رمضانكم. ان شاء الله يدخل لكم بالخير، ان شاء الله يدخل لكم بالصحة، ان شاء الله تصوموا بيان نتوما والاهل تاعكم ان شاء الله يا ربي. ان شاء الله كما يقولوا هذاك الدعاء، اللهم بلغنا رمضان لا فاقدين ولا مفقودين. ان شاء الله حتى واحد ما ينقص في العائلة. ان شاء الله اللي عنده كاش مرض ان شاء الله ربي يشافيه له، واللي عنده كاش واحد ما يطلعش الله يدعي له وربي يرحمه في هذا رمضان ويصدق عليه ويتكره. وهذا ما كان ان شاء الله، وما كترش عليكم، ونقول لكم تهلاو في رواحكم، تهلاو في الناس اللي تبغوهم، تهلاو في الناس اللي عزاز عليكم، وتهلاو في لي بارون تاعكم اللي مازالهم حيين. ونقول لكم لا بروشين ان شاء الله، وباي باي.